أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان هم الرجيم من الشيء نعم من هم من الشيء الشيء شيء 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 ها شوي نا شيء شيء ها هم من الشيطان الرجيم من الشيطان الرجيم شيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم لعب لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج كمثل غيث عجب الكفار نباته ثم يحيج كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج كمثل غيث عجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور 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 سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنات أرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله
كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ذلك فضل الله يؤتي من يشاء يؤتيه من يشاء يؤتيه من يشاء من यशा من يشاء यहाँ पर भी खींच कर झटका देना है من यशा من يشاء والله ذو الفضل العظيم والله ذو الفضل العظيم والله ذو الفضل العظيم والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة في الأرض ما أصاب من مصيبة في الأرض ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها من قبل أن نبرأها من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير إن ذلك على الله يسير إن ذلك على الله يسير إن ذلك على الله يسير